مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لمشروع الربط الكهربائي بين المغرب وبريطانيا. هذا المشروع سيؤمن احتياجات 7 مليون منزل بريطاني، ما يعادل كذلك 8% من الطلب على الكهرباء في بريطانيا. أما مساحة التقريبية لهذا المشروع فتبلغ 1500 كيلومتر مربع، وسيولد هذا المشروع 10.5 جيجاوات من الكهرباء المحايدة كربونيا من الطاقة الشمسية وطاقة الرياح، بالإضافة لإنشاء المغرب إطارا قانونيا متينا لتعزيز الاستثمارات في مجال الطاقة المتجددة. ولا ننسى تمتع المغرب بثالث أعلى إشعاع شمسي أفقي عالمي في شمال إفريقيا، وأهم نقطة هي اعتماد المشروع على الخبرات المغربية القوية في مجال الطاقة. وكل هذا من شأنه أن يجعل بريطانيا تتمتع بوصول حصري للكهرباء الموثوقة من موارد الرياح والشمس المغربية، إضافة إلى مرافق تخزين البطاريات والتي يمكن استغلالها في فترات التي يقل فيها تدفق الطاقة المغربية. وبناء على ما سبق ذكره، يمكن الآن أن نتساءل حول خصائص هذا المشروع العملاق المتعلق بسعة التخزينية للكهرباء وحجم توليد هذه الطاقة وجهدها الترددي وغيره من الخصائص الأخرى، وكيف سيصبح هذا الربط الكهربائي الأطول من نوعه فيما يعرف بالربط البحري للكهرباء في العالم. ولماذا اختارت بريطانيا المغرب دونا عن غيرها؟ ولماذا أصلا وافقت المغرب على هذا المشروع مع بريطانيا في ظل وجود عروض دولية أخرى؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. ويقع المشروع في جهة كلميم واد نون المغربية الغنية بالطاقة المتجددة، وسيغطي مساحة تقريبية تعادل 1500 كيلومتر مربع، وسيربط حصريا ببريطانيا عبر خطوط تيار الجهد العالي المستمر HVDC تحت سطح البحر بطول 3800 كيلومتر. أنتم متخيلون هذا الرقم العملاق؟ إنه رقم ضخم. وسيولد المشروع الأول من نوعه في العالم أكثر من 10 جيجاوات من الكهرباء المحايدة كربونيا من الطاقة الشمسية وطاقة الرياح، لتوفير 3.6 جيجاوات من الكهرباء الموثوقة لمدة تزيد عن 20 ساعة في المتوسط اليومي، وفقا لما نشره موقع إكس لينكس، وهو الشركة المسؤولة عن ربط الكهرباء بين البلدين. وهذا يكفي لتوفير الكهرباء النظيفة ومنخفضة التكلفة لأكثر من 7 مليون منزل بريطاني بحلول سنة 2030. وبمجرد اكتمال المشروع سيكون المشروع قادرا على توفير 8% من احتياجات بريطانيا كما سبق ذكر هذا، إلى جانب توليد الكهرباء المتسق من الألواح الشمسية وتوربينات الرياح. توفر منشآت بطاريات ما بين 20 جيجاوات و5 جيجاوات في المواقع التخزينية كافة للربط الكهربائي الموثوق يوميا بين البلدين. ويعد مشروع الربط الكهربائي بين المغرب وبريطانيا مصدرا مخصصا وشبه ثابت للكهرباء النظيفة المرنة والمرغوبة في بريطانيا، وهو مصمم لاستكمال الطاقة المتجددة المتولدة في جميع أنحاء بريطانيا. وعندما ينخفض توليد الطاقة المتجددة المحلية في بريطانيا بسبب انخفاض هبوب الرياح أو قصر أوقات سطوع الشمس، سيستفاد المشروع من فوائد الساعات الطويلة لسطوع الشمس في المغرب لتوفير مصدر ثابت من الكهرباء المحايدة كربونيا. وسيكلف حوالي 22 مليار دولار للربط الكهربائي بين البلدين. هذا تقريبا يعادل نصف ميزانية تونس. وستكون خطوط النقل المزدوجة لتيار الجهد العالي المستمر بحوالي 1.8 جيجاوات، هي الأطول في العالم حسب ما أورد موقع شركة إلكتريك في الولايات المتحدة الأمريكية المعني بشؤون
تنقل الكهرباء والطاقة المستدامة بين الدول. وستقوم شركة XLCC المصنعة لخطوط الربط تحت سطح البحر ببناء مصنع في مدينة بريطانية بالضبط في اسكتلندا، وسيكون أول إنتاج لها لصالح المشروع الكهربائي بين المغرب وبريطانيا. وتعتبر مسألة تخزين الكهرباء سلاح بريطانيا الجديد لدمج طاقة الرياح وخفض انبعاثات الكربون وتحقيق استقلالها الطاقي عن عدوتها روسيا. وستقوم الشركة بتزويد 4 خطوط بطول 2361 ميلا، يعني تقريبا 3800 كيلومتر تحت سطح البحر، وستستمر المرحلة الأولى بين عامي 2025 إلى 2027 لربط طاقة الرياح والطاقة الشمسية المولدة في المغرب إلى قرية أليفستوك بمقاطعة دايفون الشمالية في بريطانيا. وستعمل هذه المبادرة على مضاعفة الإنتاج العالمي الحالي تقريبا لتصنيع خطوط التيار المستمر عالي الجهد. وستحتاج أطول خطوط للنقل الكهربائي البحرية في العالم إلى 90 ألف طن متر من الفولاذ. وقد وقعت شركة XLCC ميثاق الصلب البريطاني في البرلمان هذا الأسبوع، والتزمت بموجبه باستخدام الفولاذ البريطاني. أما تكلفة المشروع فتصل إلى 21 مليار دولار. وتعد شركة الطاقة المتجددة إينيكس ومقرها في بريطانيا مطورة المشروع، وسوف تمتد خطوط الربط الكهربائي البحري في طريق المياه الضحلة بين المغرب إلى بريطانيا بعد عبورها إسبانيا والبرتغال وفرنسا. وسيفعل الخط الأول في أول عام 2027، ومن المقرر إطلاق الخطوط الثلاثة الأخرى في عام 2029. أما بالنسبة للنقطة أن هذا المشروع يعتبر أطول خط كهرباء بحري في العالم، فلقد تم التوصل إلى اتفاق مع الشبكة الوطنية في بريطانيا لربط بخط يقدر جهده ب 1.8 جيجاوات في مدينة أليفير دي سكوت بمقاطعة دايفون. وستمكن محطات تحويل مصدر الجهد مشروع لينكس تأمين عقود موازنة عالية القيمة مع الشبكة الوطنية في بريطانيا. وقد تمت دراسة الجدوى التقنية لتيار الجهد العالي المستمر للتحقق من موثوقيته والتكلفة وما إلى ذلك. أما بالنسبة لمزايا المشروع، سيوفر المشروع الربط الكهربائي بين المغرب وبريطانيا بقدرة نصف ميجاوات من الكهرباء النظيفة من منشآت الطاقة الشمسية وطاقة الرياح على نطاق واسع في المغرب. يضاف إلى ذلك كثافة عالية للريح والشمس وتوفير كهرباء منخفضة التكلفة مقارنة مع الأسعار الباهظة في بريطانيا. وثبتت تكنولوجيا خطوط ربط تيار الجهد العالي المستمر على طريق بطول 3800 كيلومتر تحت البحر لتصبح مصدرا مخصصا للطاقة المتجددة لتزويد بريطانيا حصريا بالكهرباء. والجدير بالذكر أن توفير إمدادات الطاقة في بريطانيا يحدث من خلال التنويع من خطوط الربط البيني ضمن الاتحاد الأوروبي والاعتماد على الغاز الطبيعي المسال والكتلة الحيوية من أمريكا الشمالية. وتعتبر الطاقة المتجددة هي الحصان الرابح للتوليد الكهرباء في بريطانيا. يوفر المشروع 1350 وظيفة خضراء دائمة وجديدة في بورت تالبون وهنتر تستون والشمال الشرقي في بريطانيا بحلول عام 2024، إضافة إلى آلاف الوظائف في سلسلة التوريد. ويخلق هذا المشروع 10,000 فرصة عمل في المغرب والإسهام في طموحها الصناعي المتجدد. وبناء على ما سبق ذكره، يمكن الآن أن نمر إلى سؤال محوري: لماذا المغرب؟ أصبح المغرب على مدى 10 سنوات الماضية بلدا رائدا دوليا في مجال الطاقة المتجددة، ونجح المغرب في تطوير مشروعات الطاقة المتجددة الكبيرة والمبتكرة في جميع أنحاء العالم، مثل مجمع نور ورزازات الذي يضم أكبر مشروع للطاقة الشمسية المركزة على مستوى العالم، أو برنامجه المتكامل لقطاع طاقة الرياح. علاوة على ذلك، أنشأ المغرب إطارا قانونيا متينا لتعزيز الاستثمارات في مجال الطاقة المتجددة عكس جيرانه، كما تجدر الإشارة إلى أن المغرب يستفاد من الموارد الطاقة الشمسية وطاقة الرياح المثالية اللازمة لتطوير مشروعات متجددة يمكن أن تضمن إنتاجا مناسبا للكهرباء على مدار عام كامل.
المغرب يحتاج استثمارات إضافية في الطاقة المتجددة لتلبية الطلب على الكهرباء داخليا وخارجيا. ويتمتع المغرب بثالث أعلى إشعاع شمسي أفقي عالمي في شمال أفريقيا، وهو أكبر بنسبة 20% من الإشعاع الشمسي الأفقي في إسبانيا، وأكثر من ضعف نظيره في بريطانيا. علاوة على ذلك لا يزال أقصر يوم شتاء يوفر أكثر من 10 ساعات من الضوء الشمسي، ويساعد هذا في توفير مستلزمات التوليد التي تلبي احتياجات سوق الكهرباء في بريطانيا، خصوصا خلال أوقات انخفاض توليد الكهرباء بالرياح البحرية. وسيعتمد مشروع الربط الكهربائي بين المغرب وبريطانيا على الخبرة المغربية القوية في مجال الطاقة المتجددة، إضافة إلى دعم دور المغرب الرائد عالميا في مكافحة تغير المناخ وتقديم قيمة إضافية لموارده الطبيعية وتعزيز صناعات الطاقة المتجددة فيه. وتتوافق سياسة شركة إكس لينكس مع استراتيجية تصدير الطاقة في المغرب، وهذا هو سبب كونها منخرطة في هذا المشروع. وبناء على ما سبق ذكره يمكن الآن أن نتساءل: لماذا بريطانيا؟ تعمل بريطانيا بشكل واضح على تنفيذ التزامها بالطموح العالمي المتمثل في تحقيق الحياد الكربوني بحلول عام 2050، وتتجه لإزالة الكربون بسرعة من اقتصادها من خلال دعم الإجراءات الدولية للوفاء باتفاقية باريس للمناخ. وفي عام 2019 تجاوزت مصادر الطاقة الكربونية في بريطانيا نصف مصادر الطاقة لديها، في حين تريد بريطانيا توليد الكهرباء النظيفة للاستغناء عن استخدام الوقود الأحفوري وتتخلص من تبعياتها لروسيا. ومن أجل الوصول إلى قطاع كهرباء محايد كربونيا بالكامل بحلول عام 2035 يجب على بريطانيا تحويل نظام الطاقة لديها بوتيرة سريعة مع ضمان بقائها موثوقا وميسور التكلفة بالنسبة للصناعة والمنازل. عندها فقط يمكن للقطاعات الأخرى كثيفة الكربون مثل النقل والتدفئة إزالة الكربون بسرعة كافية لتحقيق اقتصاد محايد كربونيا بحلول عام 2050. وتعد طاقة الرياح البحرية أساسية لشبكة كهرباء ملائمة لاعتبارات البيئة، ولكن توليد الكهرباء بطاقة الرياح يتسبب في عدم استقرارها وضعف النظام فيها، ويمكن أن يختلف الناتج بشكل كبير بين أسبوع لآخر. ويؤكد التحليل التاريخي الذي أصدرته مؤسسة ثاور نيتون في عام 2017 للمطابقة بين إمداد الريح في بريطانيا والطلب على الكهرباء حقيقة أن أعلى عرض لتوليد الكهرباء بطاقة الرياح يحدث خلال أضعف فترة للطلب الكهرباء عليه من الشعب البريطاني، والعكس صحيح. ويمكن أن تتزامن أوقات التوليد المنخفض مع ذروة الطلب، مما يؤدي إلى ارتفاع الأسعار. وبالمثل فإن أوقات الذروة في توليد ليلا تخلق ضغطا على شبكة النقل الكهربائي وتسهل خطوط الربط البينية التجارية الفعالة عبر حدود الكهرباء تصديرها أو توليدها حسب الحاجة. وليس من الواضح أن التوليد المتصل بشبكات الكهرباء الخاصة بالدول المجاورة لبريطانيا سيكون متاحا للمستهلكين البريطانيين بسعر مناسب عند الاحتياج له، وسيكون التوليد عن بعد والربط الكهربائي بين المناطق الجغرافية البعيدة ذات أنظمة الطقس المترابطة عكسيا مجديا بمعالجة الاختلالات في العرض والطلب على مدى أوقات زمنية أطول. أما بالنسبة لسعة التوليد ستستخدم مزرعة طاقة الرياح التي يحركها اختلاف درجات الحرارة بين المحيط الأطلسي والقارة الإفريقية ترددا سريعا للرياح في موقع توليد طوال فترة الظهيرة والمساء، ما يضمن إمكانية توصيل الكهرباء إلى بريطانيا خلال أوقات ذروة الطلب على الكهرباء. وستغطي مزرعة الطاقة الشمسية ما يقارب من 200 كيلومتر مربع، وتتبع الشمس من الشروق إلى الغروب على مدار اليوم، يعني ستكون تعمل بالذكاء الاصطناعي. ولن يؤدي هذا إلى زيادة التوليد في مزرعة الطاقة الشمسية فحسب، بل سيزيد أيضا من توليد الكهرباء
في وقت مبكر من الصباح وفي وقت متأخر بعد الظهر، ما يوفر ظروف التوليد الملائمة لبريطانيا. وعلى الرغم من أن مشروع الربط الكهربائي بين المغرب وبريطانيا سيستفيد من تصاميم الألواح الشمسية المطورة، فإنه سيعمل بالطاقة نفسها التي تعمل بها الألواح التي ركبت على منازل الناس في جميع أنحاء بريطانيا ومواقع التوليد الحالية داخل المغرب. ومع ذلك فإن زيادة موارد الطاقة الشمسية تعني أن الألواح الكهروضوئية نفسها تولد في المغرب ما يقارب من 3 أضعاف الطاقة التي تولدها في بريطانيا نفسها. الأهم من ذلك أن الألواح الشمسية ستولد ما يصل إلى 5 أضعاف الكهرباء من تلك الموجودة في بريطانيا، ما سيساعد على إبقاء المصابيح مضاءة والمنازل دافئة في بريطانيا طوال أيام الشتاء الأكثر برودة. أما بالنسبة لمسألة التيار المستمر عالي الجهد، يمكن القول أن شركة إكس لينكس البريطانية تقوم بتثبيت نظام نقل من موقع التوليد في المغرب إلى بريطانيا، ويمتد معظمه عبر المحيط، وستنقل الكهرباء المولدة مباشرة إلى بريطانيا دون الاتصال بشبكة النقل المغربية أو الإسبانية أو البرتغالية أو حتى الفرنسية. وهذا يوفر الثقة في أنه بغض النظر عما يحدث لأي شبكة كهرباء ستتمتع بريطانيا بوصول حصري إلى الكهرباء الموثوقة من موارد الريح والشمس المغربية. واستراتيجية الطاقة في بريطانيا جعلت 20 شركة عالمية تدعم خطوات لندن في توجهها إلى المغرب. وسيستخدم نظام نقل خطوط التيار المستمر عالي الجهد لنقل الكهرباء من المغرب إلى بريطانيا، وتخضع تقنية التيار المستمر عالي الجهد الآن لاختبار لتحديد موثوقيتها وتنافسيتها من حيث التكلفة لنقل حجم كبير من التيار عبر مسافات طويلة. علاوة على ذلك ستستخدم محطات التحويل لتغيير الكهرباء من التيار المستمر عالي الجهد بموقع التوليد في المغرب، التي تنقل بعد ذلك عبر خط بحري مع خسائر منخفضة إلى محطات في بريطانيا ستحولها إلى تيار كهربائي متردد عالي الجهد أو متناوب عالي الجهد من أجل ربطها بشبكة النقل البريطاني. وفي حين أن خط الربط البحري لمشروع شركة إكس لينكس الخاص بالربط الكهربائي بين المغرب وبريطانيا أطول بكثير من الخطوط الكهربائية التي تربط بين الدول الأخرى، فإن تقنية الكهرباء للتيار المستمر عالي الجهد هي التكنولوجيا المثبتة والمستخدمة لربط بريطانيا والدول الأوروبية الأخرى، وهذا سوف يوفر مزايا إضافية للربط المغربي البريطاني ويجعله يمكن أن يندمج في شبكة الكهرباء الأوروبية مستقبلا، وتصبح الدولة المغربية مزود رئيسي للاتحاد الأوروبي بالكهرباء النظيف. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وأراكم يوم الخميس القادم على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت الرباط. تحيا تونس، تحيا المملكة المغربية وكل الأمة العربية.